وين هو؟ غترتك وين هي؟ ما لقيت غترة، جبت معي يا قناع. اخي دعوة سرقة لازم لطمة، يا اخي جيب غترتك اخلص. جبت لك قناع. البس قناعك. جبت قناع. يا ولد قناعك وين؟ البسه. لبسته، انا لابسه. من جدك انت؟ اي البس قناعك يا اخي. والله لابسه. أوه. غترتك وين هي انت؟ ما تفهم انت؟ يا اخي ما معي غترة، خليت القناع اللي انا لابسه الحين. يقول القناع وينه في الموضوع؟ انا ده لابسه. انت الحين لابس قناع. اي ما تغير شيء. انت تبي تنكبنا، انت تبي تنكبنا. القناع نفس وجهك، روح دور قناع ثاني. قناع نفس وجهك، قسم بالله كسر وجهك. والله القناع نايم. حتى لسانك، والله العظيم اني اصلح من افضح قدام العالم. شو اسوي بلسان؟ امسك لسانك، امسك من الحسنة حتى تمسكها بيدك. امش. حلو والله، والله يشبهك القناع. ما ينفع. ما ينفع، خلاص جيب. خلاص كذا انت لابس قناع، تعال. تنمر علي وانا اسمع، قسم بالله هو بيشلالك. لا لا تخرب علينا الخطة، لا تخرب علينا الخطة. انت اللي بتحوسها، ماني باللي انت بتحوس. قصر صوتك، قصر صوتك. خليني اروح اجيب غترة وجهي. يلا. ايش قال قناع؟ انا يشبه لك، ما تغير شيء.